نمو خلقاني بيحصل. بيكون من القلاب دوت هيتربط جماعه بالضربه الخطوط القلاب. بيتكون من السخان، بيتكون من ترموستات، في ترموستات هنا عشان تتحكم في درجه الحراره. الطلبه هيركبوها دلوقتي. طبعا السخان هنبدا الطلبه عملوا مكان هنا اهوت وهيبداوا دلوقتي يبداوا يشرحوا جزء بيتكون منه. اتفضل اشرح. السخان ده مهمته ايه؟ السخان ده مهمته يوصل الحراره هنا ل 30 والترموستات هو اللي بيتحكم في درجه الحراره، يعني يوصل 30 ويفصل. والقلاب ده مهمته ايه؟ يقلل المحلول تحت في الحوض علشان يعمل التفاعل. اما الترموستات يا شباب ده مهمته ايه؟ احنا بنتحكم بالترموستات في درجه الحراره بتاعت السخان عشان تبقى درجه الحراره ثابته وتتغير. وهو ده المفاعل التخمري اللي اقدر اخمر فيه اي ماده واتحكم في العوامل اللي فيها. كمان في عامل تاني اللي هو البي اتش اقدر اتحكم فيه عن طريق بعض الحنفيات، بعض الحاجات هنا هنبدا نقيس منها البي اتش. شكرا.
نطلعه بره كده ونشوفه شكله عامل ازاي قبل ما نملاه قبل ما نملاه وقبل ما نقفله. ده الحوض بالشكل ده. مكون من قلاب، نشغل القلاب ونشوفوه. ده قلاب اهو بيلف، ومكون من سخان اهو السخان، ومكون زي ما انت شايف في الجدار هنا من وحده ترموستات عشان تقيس درجه الايه الحراره وتظبطها. تمام. هنقفل الحوض ده قفل محكم ونبدا نجري عمليه التخمر داخليا فيه. لازم القفل يكون محكم بالسيليكون عشان ما يتسربش في الهواء. طبعا ده القفل الهوائي اللي بيسرب ثاني اكسيد الكربون. هنقفل دلوقتي القلاب. دي مرحلة تجهيز ان انا بسحب الموتور بتاعنا المادة الخامة بتاعتي، وابدأ زي ما انتم شايفين هي طالعة في الخرطوم لحد فوق، وابدأ اعمل لها عملية فلترة اولية بحيث ان انا انزلها في الوعاء الكبير بتاعنا دوت، وهي متنقية شبه متنقية معانا زي ما انتم شايفين اهي. المادة والخامة بتاعتنا بداية التحضير بتاعنا زي ما انتم شايفين بيبدأ ينزل في الوعاء الكبير دوت. ده الخزان اللي انا هبدأ اخد منه